يا ميت أهلا وسهلا، خطبة عزيزة، welcome welcome. هلا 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 هلا، تفضلي تفضلي. وبالمهلية دريت انه تماضر تركت جوزها؟ لا شو جوزها؟ قال جوزها. ها لعد شو تركت؟ تركت ال group اللي على الواتس وال group اللي على الفيس وكمان اللي على الانستا. في group على الانستا وما ضفتوني؟ ما علينا، بضيفك بضيفك هسه، بس هذا مش موضوعنا. طيب طيب، تماضر تترك؟ ما بصدق لو بشوف بعيني. والله امبارح اجاني invitation تماضر he is left. لا حول ولا قوة الا بالله، شو السبب يا ترى؟ وق مش دارية، انت السبب. وك يعدمني اياكي، شلون انا السبب؟ وق ما انت الله يسامحك عملت invitation على الفيس لخطبة بنتك زهرة وتيكتي لكل بنات ال group غير المشحرة تماضر. والله تيقتها، no way. لا مش عاملة، اني دققت بيهن اسم اسم، بيت بيت، شارع شارع، حارة حارة. طيب هو هسه شو الحل؟ والله تماضر نوارس ال group لا تقلوا جهد طول اليوم، نكت بتبعت، طبخات بتبعت، نفحات إيمانية، فضايح، وصفات حلويات، ماسكات للبشرة. شلون بدنا نرجعها؟ الواتس من غير تماضر ما إله معنى بيني وبينك. أنا بقول لك شلون. بننشئ صفحة على الفيس بعنوان عودي يا تماضر. top top top، هاتي ال lap، بسم الله انقري هنا. يلا. سؤال حلقتنا لليوم: ما اسم الصفحة التي تم إنشائها ليرجعوا تماضر؟ 1 ارجع يا تماضر، 2 عودي يا تماضر، 3 BRB يا تماضر. أرسل ميم فراغ الجواب الصحيح على 90550 لتربح هدية قيمة من كوكاكولا، ولا تدخل على السحب بقيمة 10000 دينار ديكور من ديكورات أيوب استيتية وإخوانه في نهاية شهر رمضان. مسلسل أردني بالاشتراك مع ديكورات أيوب استيتية وإخوانه وكوكاكولا. Let's go.